حيلك حيلك رايحة على فين؟ يعني هكون رايحة فين يا اخويا؟ داخلة الحفل. لا دي مش مولد السيدة. الله ما تتكلم عدل يا جدع انت. استهدي بالله بس يا توح، احنا معزومين يا اخويا. دي مش حنة بلدي يا استاذة، لو تاهين عن هنا قولي لي اوصلكم. بقول لك ايه يا جدع انت، اتكلم عدل، انا بقول لك اهو احسن. بقول لك ايه بدل ما تهب عليكي، انا هنا واقف بشوف شغلي، واخركم معايا استاذن من كمال بيه، يا تخش يا ما تخشوش. خلاص يا اخويا، خش استاذن من كمال بيه بتاعك. خليكي واقفة هنا. يا اختي ده. الله يا توحة، دي باينة حفلة علوي قوي. علوي عليهم يا اختي مش علينا. مالك قلبتي وشك كده ليه؟ يعني عاجبك وقفتنا دي؟ هو ده بقى تكريم ولا قلة قيمة؟ ودلوقتي ندخل، يعني هو حسين بيه هيسيبنا واقفين كده؟ طب وكان لازمته ايه؟ ما كنا بنروح نحتفل في المطعم بتاعنا نرقص وننبسط وما كانش فيه مشاكل. اصبري بس لما ندخل وانت تبقي اخر انبساط كمان. اختي بلانينا. يا لهوي مش ده بابلو؟ هو هو. ايش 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 الشياكه دي كلها؟ بتاريكي وقع على بوزك. يا اختي خمسه وخميسه في عينك، كل اعوذ برب الفلق. رايحه فين يا توحه؟ لا بابلو بابلو. يا توحه بتعملي ايه هنا؟ يا لهوي على الحلاوه، شفت انت هتاكل منك حته يا بيت. اصل احنا كنا جايين لحسين بيه، عازمنا على حفله التكريم زي كل سنه، بس انا هعملها هنا السنه دي زي ما انت شايف، قطعنا بره زي الشحاتين. معاش ولا كان ده، انت ست الستات كلهم. تعالي معايا. طب خيرك، بس ما يصحش معايا زمايلي، بس هما برضك معزومين. عندك حق يا عويس. اوامر يا كبير. موقف الفريق ده ليه؟ ما انت اللي قايل لي محدش يخش من غير دعاوي يا كبير. هو بردك اللي قال محدش يخش، ولا انت اللي قطعنا بره ومبهدلنا؟ اوامر يا كبير. وسع يا ابني للست هاني. وسع ابو جبل للست هاني. وزمايلها. اتفضلوا. اتفضلوا يا جماعه اتفضلوا. يا اهلا وسهلا يا اهلا وسهلا. ندى وصليش على الجماعه بقى. حاضر. اهلا كومين بليز. مالكوش دعوة بيهم خالص، احنا بنحتفل بيكم. قولوا لي تحبوا تشربوا ايه؟ انا عايزه اشرب زي اللي مع الست هناك دي. انت اتهبلتي يا بنت؟ عايزه تشربي خمره؟ استني بس اما نعرف ده ايه؟ هو ايه ده يا ندى هنا؟ ده كوكتيل؟ اتفضل. شفتي؟ فخفخينه يعني. عايزه واحد فخفخينه وعايزه اكتر فيه المانجا. مانجا؟ حاضر انا هي حاضر. اتفضل البيت بيتكم. شايفه يا بنت الحلاوه؟ ايه ده؟ شايف اللي بنتك بتعمله؟ بقول لك ايه يا مازن، انا مش ناقصك دلوقتي. دي فضايح. دول مش جايين بارتي، دول جايين سيرك. يا سيدي مالكش دعوه انت.